السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وليداتكم لاباس؟ نتمنى ان شاء الله نلقاكم على خير وبخير. اليوم درت هاد الحريره وبغيت نشاركها معكم. درت فيها القزبر معدنوس والكرافس والحمص، واحد شوية قطعه ديال اللحم وسكينجبير والابزار والزعفران والراس ديال المعلقة ديال القرفه وشوية الملحة قياس الذوق ديالكم وزيت المائده. دابا غنديرها تقلى ان شاء الله. عندنا هنايا العدس وعندنا القزبر، القزبر بوحدو غنقطعو، غنخليه حتى لاخر لحظة ان شاء الله وعاد نخوي عليه. غنقطعو هنايا وغنديرو في Moulinex نطحنو ونخليه حتى لاخر، حتى تدوري الحريره وتسالي عاد تخويها، تعطي نكهة الحريره زوينة واحد الطعم لا يقاوم. ونتمنىكم تنغبروا تنبانو عاوتاني، ولكن هذه حيت الله بدينا وهذا سمحوا لينا. نتمنى ان شاء الله نكونوا نتمنى ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم ان شاء الله ونكونوا حسن الظن ديالكم. هاي دابا من بعد ما تقلات لينا الحريره ديالنا تقلات، غنمرقوها ان شاء الله وعاد نسدو عليها. غندير واحد شوية السمن، نسيت ما درتوش في الاول، غندير واحد دقيقة ديال السمن، هاي قياس معلقه صغيرة على حسب اللي تيبغي السمن بزاف يديرو، انا تندير غير شوية. دابا انا غنمرق وغنسد عليها يطيب ليا الحمص مع ديك التقاليه ديال اللحم، هذيك التقيطعات، ونرجع نطحن مطيشه ان شاء الله ونكمل معكم. نكون ان شاء الله خفاف عليكم يا ربي ونكونوا على حسن الظن ديالكم. ونتمنى ان شاء الله هاد العواشر مباركة مسعوده. دابا حنايا مطيشه درنا طابس ودرتها في Moulinex طحنتها ودرتها تنغربلها باش تحيد ديك الجلدة ديالها ما تبقاش لنا كاع نهائيا، ونطحنوها مزيان، نبركو عليها مزيان بالمعلقه تتهبط لينا غير مطيشه بوحدها. عاد ديك الساعة من طيبنا الحريره غنزيدوها، من يطيبنا الحمص عاد نزيدوها هي والعدس ان شاء الله. هذه هي الطريقة اللي تندير انا، تنشد مطيشه تنقطعها تنديرها بلا ما بلا والو، تندير لها نصيص ديال الكاس ديال الماء وتنخليها طيب صافي. دابا انا غندير مطيشه، دابا هو الحمص طاب غنخوي عليه مطيشه وغنديرها. دابا هاد النهار مع صايمه وقلت ندير هاد الحريره نشاركها معكم وبحال نفطر معكم جميعا. ورضا ما بغاش يسكت ليا، انا درتو في ظهري باش ما يبقاش يغوت ولا يبكي، مريض مسكين الله يشافيه، ودرتو في ظهري باش ينعس. دابا غنزيدو العدس، العدس هو مع ما تنقية تنخوي عليه ميها وتنخليه تيرطاب، من تجي ديري دغيا غير تطلع الغليه تيطيب العدس. نتمنى هذا النهار يكون خفيف ظريف عليكم ان شاء الله. ورمضان تا هو مبقى ليه والو، حنا دابا تنتفكروه. دابا غندير هاد القزبر هذا غنديرو هنايا في هاد ال Moulinex وغنطحنو ونخليه حتى الاخر، حتى نبغي نطفي على الحريره عاد تنديرو. غندير ليه شي شوية الماء باش نطحن معاه باش تدور ليا الماكينة. صافي غنطحن هذا الربيع وان شاء الله غتشوفوا اخر المرحلة ديال الحريره ديالنا باذن الله. نتمنى نكونوا خفاف ظراف عليكم. الان دابا انا غندور الحريره ان شاء الله، ندير لها الطحين هي غدور ان شاء الله، وغندير نزيد عليها الشعرية صافي ونخليها طيب تكمل طيب يطيب ليا الطحين. بصراحة ما تنعرفش ندير الحريره شوية، الا بغيت ندير تندير بزاف، ولفت ندير الحريره حتى اللي جا حتى اللي تشهى الحريره وشما بعدا يجي يلقاها يشربها معنا. مع دابا رمضان شحال من واحد تيكون صايمين. دابا غنزيد مطيشه الحك. دابا تعطي عاد تعطي داك اللوين ديال الحمر، مطيشه الحمراء. تنقول لهم تيقول لك الا ما كانش حريره حمراء راه ما تتسماش حريره، واخا صدرنا المعده. المهم ضروري خص الحريره تكون حمراء تكون زوينه. دابا غنزيد على داك الربيع اللي طحنت صافي، وتطلع فيها الغليه وصافي. انا نحطها ان شاء الله بالصحه والراحه. صافي هذا هو الربيع اللي غنديرو اللي طحناه. تطلق واحد اللذة غزاله صراحه. انا ما كنتش نديرها، ولكن شربتها عند واحد السيده صاحبتي، ومن تما وليت نديرها، عجباتني وليت نديرها. انا تجي زوينه، تتشمي متى تبقاي تشربي حريره. احسن اكثريه الربيع ديال نهارو يكون طري ديال نهارو. انا واخا تكون عندي الربيع مقطع وداك الشيء في رمضان تندير هذاك اللي مقطع، ولكن هاد القزبر حتى الاخر تنخليه حتى الاخر ونديرو. تيكون الربيع طري ديال نهارو. صراحه تتشربي بحال نيت تتشربي حريره ديال بصح، ماشي ما يمكنش كيكون كلشي congélateur. ونتمنى ان شاء الله نكون خفاف ظراف عليكم. دابا من بعد ما سالينا الحريره ديالنا غندير واحد شويه الملاوي باش نكملوا الفطور ديالنا ان شاء الله، ونكملوا الطويبله ديالنا. هاد الملاوي غندير منهم ملاوي عاديين بالزبده، وغندير ملاويات بالخليع. انا تيعجبوني ديال الخليع، راجلي ما تياكلهمش، وانا تيعجبوني انا والدراري ولادي. واخا انا ما تناكلش منهم بزاف، ولكن تيعجبوني تيجيو زوينين. غندير النص هكا والنص هكا، المهم عجينه وحده. معلقه ديال السنيده، درنا 500 غرام بعدا ديال الطحين، ودرنا 250 غرام ديال spécial الصفر، والطحين ال force رطب مزيان، ودرنا الملحه دير على القياس، معلقه ديال السكر باش يجيو يعطيو ديك الحموريه هي اللي درت، والملحه على حسب الذوق، واحد ال sachet ديال الخماره، وتنعجنو هاد المليويات باش نكملو الطبيبله ديالنا ان شاء الله يا ربي. صافي دابا غنعجنو العجينه ديالنا وغنجمعوها ونقطعوها ان شاء الله على شكل ملاويات صغار باذن الله. نديرو منهم مليويات ونديرو منهم رغيفات. نجمعو العجينه دغيا مزيان. صافي من بعد ما نساليو نجمعو العجينه نقطعوها. دابا غندهنو العجينه بالزيت. شتي العجينه كتكون خفيفه ورطبه مطلوقه باش تساعدكم. صافي تنقطع العجينه على الطريقه هادو غنقطعهم نديرهم مليويات، وعندنا نقطع العجينه اخرى ندير الرغيفات الصغار. كل واحد الطريقه اللي تيبغي، كتيبغيهم كبيرين كتيبغيهم صغار متوسطين، المهم على حسب. انا تنديرهم بهاد الطريقه هادي صغار، وبصح الطريقه اللويه نتوما غتشوفها. تندير انا طريقه ساهله وتتجي دغيا، مليويات صغار وتيجيو زوينين. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. دابا انا غنبدا من الاولين، غنطلقهم هادو ملي نديرهم بالزبده، وهذا بالخليع. كان جامد ولكن مع سخنته باش يذوب باش يجيني ساهل. غنطلقهم بهذه الطريقه وغنصايبهم بحال شكل مليويات، وما تطلقهم على طريقه رغيفات مربعين وعاد تنلويهم. ايوا نتفكروا رمضان من دابا، ما بقى لي والو. الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه ان شاء الله يا ربي، وبطول العمر. وهذه هي العادة ديالنا حنايا المغاربه، من تيقرب رمضان. خص كلشي تيبقى هاربينه، ها التقديه، ها هادي، خص شحال من حاجة ندخلوها للدار نجيبوها. نتمنى ربي هو يسهل امورنا وامور المسلمين يا ربي، وبالدعوات ونطلبوا ربي هو يسامح لينا ويغفر لينا ويدخل علينا هذا الشهر ان شاء الله مبارك مسعود لينا ولجميع المسلمين يا ربي. واللي مريض الله يشافيه، واللي في شي محنة الله يجعل ربي يخرجوا منها على خير وبخير. ونتمنى ان شاء الله تكونوا ان شاء الله يدخل عليكم بالسعادة والراحة البال والهنا والتيسير يا ربي. هذا كل ما كاين في الدنيا هو راحة البال، لا مال لا حتى حاجة ما تتسوى الدنيا من غير راحة البال والهنا. والانسان يتقى الله ويطلب الله هو يسترنا ونقتلنا مستورين مع وليداتنا، وصله الرحم في هاد العواشر. اي واحد عنده حبابة ولا العائلة يدير صلاة الرحم والتسامح مع اي واحد مقلق عليك ولا مقلقة عليه ولا هادي، يديروا التسامح ونتراجعوا بعضياتنا ونتراجعوا الانسان راسو، راه ما عرف الانسان شنو كاين في الدنيا. طلبوا ربي هو يتحنن القلوب بعضياتنا ونكونوا ان شاء الله السلام من فاد المغرب ديالنا. الله يجعل ربي يحفظ وليداتنا وليدات المسلمين ويهدي وليداتنا وليدات المسلمين. راه ما بقى ما يعجب في الدنيا، الله يهدينا ويهدي وليدات المسلمين. هذه هي طريقه الملاوي ديالي، كنت معكم في الملاوي ورجعت لعالم اخر. نطلب ربي هو يهدينا ويهدي وليداتنا وليدات المسلمين. هاد الطريقة تجي سهلة وزوينه ودغيا. دابا 11 وثلث. دابا صافي انا غادي نكمل. دابا انا غنديرهم يطيبوا، ها هما خليتهم ترخاو مزيان. دابا من بعد عاد تنقرصهم ونديرهم يطيبوا، يكملوا الطياب ديالهم، يطيبوا ان شاء الله. هذه هي الطريقة باش كتيجيو ملويات صغيورين وزوينين، ويمكن لك ديرهم حتى صغر من هكا على حسب تقطيعات العجينة ديالك. دابا نوريكم بطريقة اخرى ان شاء الله. من هنا تنديرهم بطريقة اخرى، تنديرهم صغيورين. كاين اللي تيبغيهم واحد صغيرين بحال الجلسة القاع ديال الكاس بحال هكا، تديرهم تيجيو بطريقة زوينة على حسب. كاين اللي ما تيبغيش المليويات كاع هكا كبار، تيبغيهم صغيورين. باقي الخير قدام، نطلبوا ربي هو يعطينا الصحيحة. صافي ان شاء الله حنايا ونكملو معكم الطريقة ديالنا ديال المليويات، ونشوفوا ان شاء الله الاخير النهائي. دابا هذا هو الشكل النهائي ديالنا. هاد الطبيبله ديالي وتقبلوا علينا. هذه هي الشكل الحريره ديالنا، هي درناها هنايا حطيناها. بغينا نديرو هاد النهار ديال رمضان، نتفكروا رمضان ما بقى ليه والو. ها هي الحريره ديالنا. ونتمنى ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم، واللي عاد دخل القناة ديالي نتمناه يدعمني ويعاونني. نتوما راه تنقولها لكم دائما، نتوما هما كلشي، وبلا بكم حنا ما نسوا والو. نطلبوا ربي هو يهلي حاشمنا معاكم، وباقي المزيد القدام ان شاء الله يا ربي. حنا عاد بدينا معاكم. هادو مشكل ملاويش كتيجيو محلولين، تيجيو غزالين، ما غاديش نشكرهم، تيجيو محلولين غزالين. هادو هما، لا هادو هما ديال الخليع شي، تيجيو محلولين من الداخل، ورقة ورقة. ما نتمناهم يعجبوكم ان شاء الله باذن الله، ونتمنىكم تدعموني.